راوستن او بنده عبراني الرافي من قوته واب راوستن يوسف ناديت يا او بنده عبراني نخير من ناديت يا هري ما قلت قلت دانا بو دمك اذا از دور خو زفريم او المبارزه بو وده شو لابه فليحيه لابي فيا مفا اگر او زور كان من برزه بو از زبتون ديه مس زادان